معكم سامي لوجيك، واليوم معنا كوتش طارق فارس في سيزون 1 الحلقه رقم 1 من البرنامج اللي كيتذاع في فيسبوك ويوتيوب ديال جليسه مع الفا، اللي كنشوفوا فيه شخصيات ناجحه ومتميزه، وكنبارطاجيو معاهم الاسرار ولي زوتي طرافاي ديالهم وكيفاش وعلاش وصلوا لداك الشيء اولا شنو كيديروا وشنو باغيين يوصلوا بداك الشيء اللي كيديروا فيه حاليا. دونك اليوم معنا الكوتش طارق فارس اللي غني عن التعريف واللي متالق في الدومين ديال ديفلوبمون بيرسونيل والكوتشين. شي تعريف؟ Salam alaikum wa rahmatullah, Tariq Fars, coach en développement personnel. Ma formation académique était dans les finances. J'ai un bac plus 5 en finance, j'ai travaillé à la banque pour 6 ans et quelques, et puis j'ai changé vers les métiers de communication. علاش؟ حيت لقيت في راسي انا ان مونك في لا كومونيكاسيون وخدمتها، وفاش طورتها اكتشفت انه بامكان اي واحد انه يطور راسه انه يولي مزيان. دونك استعملت لي كريتيك ديال شحال هذه ولاو هما لا باز ديال ما فورماسيون اي مي ريشيرش اللي جاو من بعد باش وليت كنصحح ديك الصوره ديال شحال هذه. و كنعيش اليوم هذيك الحاله اللي كنت كنتمناها شحال هادي. دونك عليها كنبارطاجي مع كاع الناس شنو يديروا باش يوليو مزيان، باش يعيشوا مزيان. وهذا هو لوبجيكتيف من هاد لي فورماسيون اللي كنديرو في الفا كوتش، لا باج ديال الفا كوتش، ولا في لو جروب ديال الفا تيب بالعربيه. حطينا واحد لابارتي اللي كنحطوا فيها لي كيسيون. دونك لي كيسيون اللي يقدروا يطرحوهم الناس للكوتش طارق فارس باش يقدر يجاوبهم، باش هكا نقدروا نوصلوا الميساج لكاع الناس، لاغلب الناس اللي كيتابعونا. دونك لا بروميير كيسيون اللي تلقيناها وبزاف واللي تعاودت وكررت نفسها بزاف هي كيفاش نولي ولا كيفاش ندير باش نكون كوتش. كاينين دي établissements de formation qui proposent des formations de formateurs ou une formation certifiante pour préparer un coach. وهاد لي فورماسيون كاين اللي كيداروا في يومين، كاين اللي كيدار في 4 ايام 6 ايام، كاين اللي كيدار في دي بروغرام فيهم كيلكو موا ميم كيلكو زاني، كاين اللي كيوصل حتى لعامين 3 سنين في هاد لا سيرتيفيكاسيون دو كوتش. الوغ كاينين بليزيور ايتابليسمون كل واحد البروغرام ديالو، كل واحد لو بري ديالو، كل واحد لا لونغ اللي كيدير بها. اللي كنصح به هو الانسان ياخذ من عده مدارس باش كيكون واحد لو كوكتيل كيصلح ليه هو وكيخليه هو يعني اون بيرسون اونيك، كيخليه هو واحد الرقم صعب. الا خديتي الكوتشين على الطريقه العربيه غتلقاه قريب المواعظ والنصائح. فوالا خديتي الكوتشين على الطريقه الفرنسيه غتلقاه فيه لا بسيكولوجي مع شويه د لا موتيفاسيون. خديتي الكوتشين على الطريقه الامريكيه وهذه اللي كنفضل، فيه علم، تقنيات، ممارسات، دي براتيك، يعني تطبيقات، وكيعطي واحد النتيجه. لي زاميريكان اي حاجه كتجيب نتيجه كيسميوها لا سيونس. فوالا دونك لو كوتشين الامريكان سي سكو جو بريفير، فيه بوكو ديموسيون، بوكو دو موتيفاسيون، وفيه دي تكنيك دي زاسوس يعني كي شانج. كيسيون اللي حطوهم اعضاء ديال الجروب ديال الفا كوتش بالعربيه اولا ديال الفا تيم بالعربيه. طيبي رشيد، ممكن استاذ نعرفوا طريقه التعامل مع الناس السلبيين؟ اولا ما نكونوش حنا منهم. ثانيا نعذروهم انهم راه ناس بحال كاع الناس. ثالثا ما ندخلش معاه في اصطدامات، ما ندخلش في اصطدام مع الناس السلبيين. ما تحاولش تقنعهم بانك انت ايجابي هما سلبيين، بانك انت غادي مزيان هما عيانين. ما تدخلش معاهم في دي شوك. الا دخلتي في اصطدام كيولي هو كيتغذى من الطاقه الايجابيه ديالك. الوغ شحال ما ركزتي، شحال ما حطيتي على هذاك اللي حط عليك كيعذبك. دونك مابقاش حاط على داك اللي حط عليك. لا هو كاين، il a le droit d'exister, mais quand même j'ai le droit de vivre comme je veux. Donc vivez comme vous voulez et laissez les autres vivre comme ils veulent. ما تحاولش تصحح الا ما طلبش منك تصحيح. ما تدخلش معاه في نقاش اللي انت ما تربح فيه والو. دونك ركز في لو بروسيسوس دو شانجمون اللي انت غادي فيه، وخلي لو ريزولتا اللي كتوصل ليه هو اللي يهضر عليك. انت فاش غتولي مزيان هذاك اللي انت ما عجبوش طو طاغ سوا يفا اديري طون ايدي سوا يفا تو ليسي ترانكيل. الوغ هو اما غيقتنع يولي بحال كيما كدير انت، واما يعطيك اتساع، ولكن ما تدخلش معاه في دي شوك. هذه الحاجه الاولى. والحاجه الثانيه هو كاين ان بروغرام اللي كيدار على مستوى الصحه، على مستوى الجسد، على مستوى العقل، على مستوى المشاعر، اللي كيخليك تطور الاحسن، وبالتالي كيبقى واحد التجاذب مع الحاجه المزيانه والناس المزيانين، وتنافر مع الحاجه السلبيه والناس السلبيين. يعني كيبعدوا منك اوتوماتيكمون. شحال ما انت ترقيتي شحال ما اوتوماتيكمون يبعدوا منك الناس السلبيين. معنا سؤال واحد اخر ديال فؤاد الدياس. دونك السؤال اللي قالوا هو
بالطبع وجهه لك. ما هي الحدود التي تفصل بين الثقة بالنفس والغرور خلال عملية تقييم الذات؟ كيف يمكن استخدام آليات النقد الذاتي اللوم الذاتي دون الوصول بالذات إلى حد النجلة؟ المحاسبه مع الذات مزيانه، حيت كتمكنك انك تعرف فين انت وفين باغي تمشي، وكدير طريقه ولا كدير ان بلان داكسيون باش توصل للهدف ديالك. دونك مزيان اننا نتحاسبوا مع راسنا مزيان. غير الطريقه كنقول مع راسي كيفاش كنت انا اليوم او لهذا الشهر ولا هذا العام، كيفاش كنت مزيان خايب اوكي ليتاب سويفونت. دونك كنعطي راسي واحد المعدل وكندوز ليتاب سويفونت. مثلا كنقول اليوم جبت 6 على 10، الوغ غدا هذيك 6 على 10 بغيتها تولي 8 على 10، الوغ شنو ندير غدا باش نكون احسن من اليوم؟ دونك هنا كتدخل عاوتاني في ديك الاليه ديال التطوير الذاتي، وهذه في صميم الدين ديالنا من الادعيه اللي كيتقالوا كل نهار: اللهم اجعل يومي خيرا من امسي واجعل غدي خيرا من يومي. الوغ لاستيوس ماشي هو ما ديرش الاخطاء، لاستيوس هو انك تتجاوز الاخطاء ديالك ياك وتصلحها وتولي احسن. يعني ما كاينلاش نقول راسي انا عيان، انا ما نسواش، انا ما كنثقش في راسي، هذا الشيء ماشي ديالي، ما مديورش ليا، هذا الشيء واقيلا ديال الناس اخرين، انا بزاف عليا باش نولي بحال هكا. هذا كله واحد النقاش داخلي اللي كيدمر، هذا تدمير ذاتي كيدمر وما كيبنيش. الوغ اولا شنو هي النتيجه اللي وصلت ليها؟ ثانيا شنو ندير باش نولي احسن؟ هذا هو السؤال صافي. اما اذا انا عيان ولا انا ما نسواش ولا انا بزاف عليا، هذوك استنتاجات خاطئه. داكوغ، هذه من ناحيه. من ناحيه اخرى الثقه في النفس، الثقه في النفس بحال مثلا غادي نقول لك مثلا سامي شحال كدير ديال لي بومب تراكسيون مثلا شحال؟ Ça dépend, donc ça dépend programme, ça مثلا dépend beaucoup de choses, mais entre 50 40 40 50 سيري واحد داكوغ شو سيري واحد مثلا داكوغ 40 50 ياك. الا قلت لك مثلا الا قلت لك واش تقدر دير 3، بيان سور. واش تقدر دير 300؟ نو سي ديفيسيل. تقدر دير 70؟ تقدر دير 70 وما تعياش. نقدر ندير 70 وما نعياش. فوالا، هذه ثقه في النفس. علاش؟ انت عارف حدود القدرات ديالك. دونك الانسان اللي كيثق في راسو كيعرف المهاره والقدره وحدود القدره وحدود المهاره. ماشي ثقه في النفس انك تقول لي كنعرف ندير كل شيء، اي حاجه سولتيني انا نعرف ندير ليها، ماشي هذه هي الثقه. بالعكس، الناس اللي كيكون عندهم فرط في الثقه في النفس كتأدي بهم فوالا الهلاك لنتائج كارثيه. بحال مثلا البحر كيدي غير العوامه، وشكون اللي كيدير دي زاكسيون دو روت لي بلو غراف؟ هما لي كوندكتور الواعرين اللي كيعرفوا يسوقوا. دونك انا خصني نتعلم نسوق، ولكن ما نقولش مع راسي وليت دابا في واحد المستوى اللي واخا نحيد يدي، واخا نسوق ونشوف مورايا، واخا نسوق ونهضر في التليفون ما غيوقع والو، غيوقع. حيت كاع الناس اللي كيقولوا ما كيوقع والو غيوقع ليهم. دونك مزيان تكون عارف راسك شنو قادر دير وتقدر تثبتو وتبينو في الطيره ياك، وتعرف حدود القدره باش ما تتجاوزهاش، باش ما تجيبهاش في راسك. داكور. دونك هنا فرط الثقه غرور كبر كيؤدي لنتائج كارثيه. الانسان اللي هو مغرور مثلا، او الانسان اللي هو متكبر، شكون هو المتكبر؟ المتكبر كيشوف الناس صغيورين، صح، هو ما خبروش انهم حتى هما كيشوفوه صغير بزاف. بحال دابا الا بعدتي بحال دابا الناس اللي كيدوزوا من حداك كيبانوك في الحجم الطبيعي، الا قربت بزاف غتبان ليا عملاق، الا بعدت بزاف غتبان ليا صغير. دونك هو انسان كيكون بعيد من الناس، ما قريبش ليهم، ما كيتواصلش مع الناس، ما كيتخالطش مع الناس، ما كيفهمش الناس، ما كيعذرش الناس، ما كيسامحش الناس، ما كيعاونش الناس، ما كيتعاونش مع الناس في شي حاجه، في اي حاجه، كيكون بعيد من الناس، كيبانوا ليه صغار، حتى هما كيبان لهم صغير. تمشي وردي، ما هي الطريقه للالتزام بالاهداف رغم احباطات الحياه؟ اولا ما نتصورش ان الحياه ما عمرها ما غتحبطني. بحال الا كتلعب كونتر شي بوكسور، البوكسور يعني لو بلو فور راه هو الحياه، كتعطيك دي كو واعرين. مؤخرا كنتفرج مثلا في لي فيديو ديال بدر هاري، وحنايا كنفتخروا ببدر هاري وكنحبوه بزاف. بدر هاري كنشوف لي ماتش الاخرين ديالو واعر. لي ماتش الاولين جاو فيه ديكو واعرين. دونك راه ما يمكنلكش توصل لذاك النيفو انك تولي واعر وكطيح الناس الواعرين الا جاو فيك ليكو الواعرين وكملتي. هنا واحد الكلمه عاوتاني قالها ان بوكسور اللي هو روكي بالبو، قال لو بلوز امبورطون سي ني با لو نومبر دو كو كو فو دوني مي لو نومبر دو كو كو فو انكيسي اي فو كونتيني دافونسي. الوغ كيخصك تزعم
دير الاخطاء الفظيعه اللي غتخلي واحد اخر بلاصتك يموت. انت ما كتموتش، كتستمر، ما كتسرطش. مغربي حقيقي ما كيتسرطش. داروا لك مشاكل في القرايه وكتقرا، داروا لك مشاكل في الخدمه وكتخدم، ديروا لك السم في الماكله وكتاكل مزيان وكتمشي مزيان. يعني داروا لنا بزاف د العراقيل في يعني في لي دومين كاملين، مي كمان عايشين مزيان وغاديين مزيان. داكوغ، كتفرض الوجود ديالك. والدليل الا مشيتي لاي بلاصه مثلا في العالم كله غتلقى المغاربه من اكثر الناس نجاحا. علاش؟ حيت عندنا القدره على يعني لونديرونس، عندنا ديك الجلد، عندنا طول النفس. المغربي ما كيتسرطش. يعني ماشي عيب خسرت واحد الماتش، ولكن العيب هو نخسر الماتشات كاملين، هو نخسر الحرب كلها، المعركه كامله. دونك يعني جو بو انكيسي لو كل الاول الثاني الثالث حتى كنربي الصحه فين نهز الدق ما كيبقاش يقر فيا هذاك الدق. دونك هنا ماشي نخاف ونتخشى في لاكوكي ديالي ونبعد ونقول انا ما بغيتش الحياه تاديني بشي حاجه. ما يمكنش، غتاديك. الوغ شنو دير؟ تاديك وتزيد لقدام، ولا تاديك وديميسيوني كاع. ممكن ديميسيوني من خدامي عاديين، ولكن ما يمكنلكش ديميسيوني من الحياه بصفه عامه. الوغ الحياه حنا عندنا اون ميسيون، اون دو اكسبتي نوتر ميسيون اي تو فير، tout investir pour accomplir la mission. دونك هي غادي تدوز الضربه، ولكن من موراها غتولي اقوى، غتولي احسن. الوغ في بعض المرات كيقول لي واحد الراس نحبس. فاش كيقول لك واحد الراس حبس، قول ليه شنو الاسباب اللي خلاتك تبدا. باش نختموا التساؤلات ديالنا، شنو هو الميساج اللي كتوجهوا الكوتش لكاع الناس اللي كيتابعونا في الفا كوتش بالعربيه، والناس اللي كيتابعونا في الفا تيم بالعربيه، وكاع الناس اللي باغيين يوصلوا، لانهم واحد الحافز باش يوصلوا، لانهم واحد الرغبه قويه باش يكونوا شي حاجه في المستقبل. شنو هو الميساج اللي كتوجه لهم؟ اخر 5 دقائق قبل ما تموت غادي تعاود الفيلم ديال الحياه كلها. بغيت تكون تري فيير دو توا، حيت الحوايج اللي كندموا عليهم ما كندموش على داكشي الخايب اللي درنا اكثر ما كندموا على الزوين اللي ما درناهش. الوغ اي حاجه كتخلعك، بانت لك صعيبه، بانت لك ما بيناش، سير ديرها، سير ليها، اكتشفها عن قرب، ماشي كيف ما كتسمع عليها من بعيد. اكتشفها عن قرب وديرها، وفي الاخر كنعيشوا حياه وحده. دونك علاش ما نجربوش كلشي؟ علاش ما نديروش كلشي؟ يعني عيب وحشومه وحرام انك تموت وانت مشهي واحد التبحيره في اكادير. سير ديرها، ما درتيهاش هذا العام، ديرها العام الجاي، ديرها العام اللي موراه. صعيب وحرام وحشومه انك تموت وانت مشهي واحد السيرك، بغيتي تحضر شي سيرك شي نهار. داكوغ، هذه في المسائل هي مباحه ولا هي عاديه، ديرها. دونك لي زاكتيفيتي دو بليزير دير لهم ان بلان اي باس ا لاكسيون، ديرهم.